السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله باش ما تمنيتو. انا بغيت نشارك معكم اي حاجة وليداتي، انا بغيت نشارك معكم واحد المشية، فيها مشية، فيها مفاجأة، فيها كل شيء. واحد العشرة مع واحد السيدة كتسكنت حداها وصدقت ليا بحال اختي، واحد الجوره تاعت الحلال وجوره مزيانه، لا هي ولا وليداتها ولا راجلها ولا كلشي. كانوا الناس انا ما كانوش حدايا كاع العائلة ولا كلشي، هي عائلتي، هي اختي، هي كلشي، هي صاحبتي، هي كلشي. طحت من السما طحت عندها، ما نقولش لك على واحد الجوره، راه بحال وحده من خواتاتي. راح وتا انا هكاك، تا انا بحال خواتاتي صراحة. الله يعمر ليها الدار. انا كنت بوحدي، ما عندي لا وليدات لا والو، هي بوليداتها كانوا هما وليداتي. لا الوليدات جوج، واحد راه مات الله يرحمه، الله يجدد عليه الرحمة، واحد الولد ما نقولش لكم ها العين اللي طيراته. الله حباباتي المشاهدين، لا العين، العين وصافي اللي طيرت لي هذاك الولد، لا هو ولا المراة مسكين. الجاي بيه والغادي بيه. وواحد اللي بقى عندها الله يجعل فيه البركة مع وليداته، الله ينفعو برضات والديه. تا هو مدار مع الزمان مع وليداته ومرته، الله يعاونو والله يغلبو على الوقت ويغلب من هو مسلم، والله يسهل على الوليدات كاملين. وبنياتها راه بحال بنياتي صراحة، راه دازو التريكه تاعت الحلال والجوره تاعت الحلال، واخا ما نكونش مخليه لهم الساروت تاع محالي تصبن من ورايا، طلع ليا الخبز. قلت لكم رمضان كنت خدامه في شركة الخياطة والنهار قصير، بعض المرات ما ندخل تيقرب المغرب، جايبه معايا دوك التفاتف ديال الزنقة باش نفرق الصيام وباش لا انا ولا الراجل. كان داكشي اللي كاين، كان تا هو فاطر في الخدمة، داكشي اللي قسم الله نجيبو معايا، ما نحس بالكاسرونه تاعت الحريره والبطبوط ولا الملوي ولا اتيطلع. ماصيه الدريه تقول لهم شوفوا اش قلت يا فاطمة؟ والعصير، اييه العصير تاع الليمون على الشكال كل خطره واشنو هي. انا ما نكرش الخير، خير لا خيرك اختي، راه اختك بنت امك وبوك، وراه ما ديرش لك هكاك، دير لك كاع مرة ولا جوج ويطلع عليها الدم وتقول لك مالي انا على هادشي. الله يحسن العون بنياتها بوليداتها، وخرجت لها تريكه حلوة وتريكه زينة، والله يعاون بنياتها والله ينصرهم. ايه والله يحفظهم. دابا جوجات راه في الطاليان ساكن مغربات، وراه كيديوها كتمشي، راه صيفطوها للعمرة، صيفطوها للحج. راه علاش قلت لكم التريكه الحلوة لا تكرفستي عليها راه كترجع لك بالخير وبالرضا. وتا هي دازت مرضية مع والديها، مع امها، مع باها، هزتهم تا ماتوا. ما الجهد عليها هي، واخا عندها خواتاتها ما كتعاند كاع معاهم، هزت البو هزت لهم توصلوا للدايمه. كلشي كنشوفو. تا هي راه بنياتها عوضوا ليها، راهم كيعوضوا ليها، صيفطوها هي للعمرة، باهم داوه للحج، راه كيمشيو تمشي عندهم للطاليان. وحده مسكينه مات ليها الراجل هنا، كافحت على وليدها، دارتو ولدها، دارتو في عوض صاحبها، دارتو في عوض والديها وولدها، وليد واحد الله يخليه ليها والله يحفظه والله ينصرو ليها والله يجعل ربي يخرج فيه الخير. ومحنا عليه ومرت عليه، الله ينصرو ليها والله يحفظو ليها من ولاد الحرام. وليد واحد الله ينجحو ليها، فاش ما بغيتو فاش ما حطيتو يربح وينجح. مغربه عليه، داتو معاها بنتها الاخرى كذلك، هي الله يعاونها مع وليداتهم والله يحفظهم والله يسهل عليهم باش ما تمناو. وانا راه الخير لا خير، راه كنجي عند اختي، راه ما كنجي بعينيا مغمضين، ما نكذبش عليكم، راه الخير لا خيرها. وكاع الجيران كانوا مزيانين تا هما، الله عمرها دار الجيران اللي كنا مجاورانا وهي، ولكن انا ما ندخل عندها، ما نعس عندها، راه ما كانش الراجل بيت كنبات معدها. بعض المرات نهبط من المغرب من نبقى حتى الوحدة. عاد نطلع لداري. كنت انا ساكنة الفوق وهي ساكنة في ال deuxième. ايوا الحمد لله، تنولي نكمع انا وياها فوق الناموسيه. الله القسم احباباتي رنياتي، ها الخت، قلت لك الخت لابد ما تزعف وتقول لك انا بولادي وتانا عندي مسؤولية وتانا عندي راجل وتانا هادي. ولكن الحمد لله، الحمد لله، الله القسم لا الحمد لله، الخير لا خير سيدي ربي وخيرها، ما ننكرش الخير، الله القسم. والبنات نهار اللي بغيت نتحول فارقنا بالبكاء بحال خارجه جنازه، الله القسم لا بحال خارجه جنازه. الناس يسكتوا فيها بحال خارجه جنازه، وانا مني مشيت والله القسم فراش ما حطيته على شحال عاد حطيته، مني هبطوه من الهوندا وداك الشيء كلشي بقى يدي يبردوا عليا بحال هذاك المحل جاتني فيه طجه ما حملت كاع نسكن فيه على عداد، واخا كنت كاريه وتحولت المحل ديال الشراء، بقات بلاصتها بقى بزاف بزاف بزاف. ايوا بنياتي وليداتي، قالك تشري الجار قبل الدار. صراحة ما نكذبش عليكم، في اي حاجة تبغيني نلبس هي ما نكذبش عليكم، انا كان ما عندي سوق، انا كانوا لاصقين فيا خوتي صغار، الوالد وحداني، ما عندي سوق. اللي كانت تلبسها اللي كانت ما عندي، هي تبغي تقادني، تبغي تلبسني، تبغي ليا الحاجة الزوينة، تقول لي ويلي تي تجري وتلبسي هذه ديري هذه. فعل انا ما عندي سوق، ما نكذب. الماكلة ناكل اللي قسم لي الله، ما مخلي راسي بالجوع. ولا لما جيت نلبس كنفكر في الخوت، كنفكر في الوالدين، وكنفكر كنقول انا ما والداش، واحد النهار راجلي يبغي الولاد يطلقك فين غتمشي، عينيا في المحل. انا كان واخا كنفكر في جهة اخرى انايا وبزاف الحوايج، وهي تقول لي لا لبسي قادي ديري، انتي كتدوزي الحاجة من يديك كتبيعيها كتجيبيها، علاش ما تلبسيش، برعي راسك هو الاول، ديري فعلي. صافي كنتصنت ليها، ولكن داكشي اللي في راسي هو اللي في راسي وصافي. زعما كتعقل كتديري على الخير. كنقول انا واحد الراجل واحد النهار تا هو يبغي الولاد، ما عرفتي غادي يدوم ليك، مازال لا كنتي والده وداكشي. كنفكر انا كنقول لك كنت والده كمام الراجل ما غاديش يلوح ولادو، تا لا لاحني انا راه مخشيه وسط الولاد، راه غناكل داكشي اللي غيجيبو الولاد وغناكلو معاه. وفعلا داكشي اللي فكرت هو كون ما كنت نجري على راسي كون رانا باركه في شي خيرية ولا باركه في شي حاجة، ولا ما نكذبش عليكم المشاهدين، اللي ما والداش ديما خلاتها واحد المثال، ديما دير حجره شكون، ديما دير راسها راه غتموت اليوم وتعيش غدا، دير راسها شوية. انا كنت كنفكر هكا، كنقول واحد النهار، وفعلا النهار اللي جا النهار ما عقلش عليا، والله ما عقل عليا. صافي الحمد لله، كنقول راه درت قبر الحياة بلا جميل حد، واخا ما عديش ما خصنيش. والخوت هما عارفين نديين على الثور الابيض راه كله شحمه، مرة كيحضروا لك عينيك، مرة كيقولوا راه صافي ختنا راه قاده براسها، راه هي اللي مكبرانا، راه هي اللي دايرة راه. ايوا الحمد لله البنيات الوليدات المشاهدين، هذاك الشيء اللي بغيت نفرغ عليكم قلبي. وجيت عند صاحبتي واختي، اختي واخا كنقول صاحبتي غير كنغلط، كنقول اختي، ما نقولش لكم اختي. وليداتها راه بحال وليداتي، والله يخليهم ليها. بنياتها اللي في الطاليان حتى دابا راه كنسلم عليهم، انا كنقول لكم انا رانا عند ماماكم ناديه بنتي، الله يحفظك، الله يسهل عليك، الله يصلح لك وليدك. نوار كذلك، الدريات اللي هنايا مجوجات هنا، الله يخلي لهم وليداتهم حتى هما، ليلى، هند، عادل، الله يحفظكم والله يسهل عليكم كاملين. انا ما ننساش الخير ديالكم وديال امكم، والخير لخيركم. وفريدة حتى هي واخا ما جابش ليها الله في الوليدات، الله الله يحقق لها الحلم ديالها ان شاء الله باش ما تمنات. الله يسهل عليها فريده، الله يحفظها. حتى هي مسكينه، ما نقولش لكم، دريه ديانيه داخله سوق راسها هي وراجلها، واحد الراجل دريوين. ها انتم الخاوه، ها انتم الخاوه، ها انتم الخاوه، ها انتم اختي اللي ما ولدتهاش ليا امي. ها انتم جوهره، احسن ما كاين، اخر موديل في السوق جوهره داكشي. ها انتم جوهره تاعت العمره، مشات العمرة وخلات لي حقي. ها انتم خير ما كاين في السوق. ها انتم الزيف، ها هو المشاهدين. عندي جلابه في الكحل بالراندا، صافي قالت لي ديري معاه هذا يجي معاه. ها هو المشاهدين صايفي. جيت ودوشت ولبست قاديت. ها انتم النباله ديال النقره، ها هي ديالتها، قالت لي بحال عطيتها لاختي. الخاتم تا هو ديال النقره، ها هو مازال هاد الخاتم plaqué or. دابا باقا تقاد فيا، انا شرفت وباقا قالت لي هذا ما ديريه مع هذا، ديريه مع هذا، ديريه في هاد اليد، وما نسمحش لك لا عطيتيهم لشي حد ولا شي حاجة ابدا. قلت لها ابدا، ال cadeau ديال اختي ومعشرة 32 ولا 34 المعرفه، راه من 88. بنتها راه والده بنيه تبارك الله، راه كتقري فيها. والله يحفظكم المشاهدين والله يسهل عليكم وخليتكم حتى الفيديو اخر، ودخلوا عندي القناة رضات الوالدين، ورحنا مرضيين كاملين، وراه المرضي كيلاقي الله مع المرضي. هي تاهي مرضيه، وليداتها مرضيين وبنياتها وكل شيء، الحمد لله والشكر لله. البنيات الوليدات، الله يحفظكم والله يسهل عليكم لما دخلوا عندي وتعاونوا مع قناة رضات الوالدين. انا تانا راه دايراها باغا ندير بها الخير، وانا الحمد لله ما عنديش ما خصنيش، ولكن بغيت انا نصدق منها، بغيت انايا ندير. انتم المشاهدين انا غاده دابا، انا قلت لكم في البرنوسي كنت عند اختي وصاحبتي واختي، ما على غلطت وقلت صاحبتي وجارتي، ما هي اختي. انا غاده مكسيه مصبطه كلشي، ما نقولش لكم. والله يحفظ بنياتها كاملين، من ليلى اللي باركه معاها الله يشافي ليها بنيتها وينجح ليها البنية الاخرى، وهند الله ينجح ليها بنيتها والله يعاونها مع راجلها، فريدة الله يعاونها تهي مع راجلها، الله يعوض ليها ما حسن، الله يحن عليها ما عندهاش تريكه، الله يحن عليها، الله يعوض ليها ليا ولا راجلها ما حسن ان شاء الله. الله يقتل نفسهم مع بعضياتهم، الله يبعد شيطانهم، الله يضعفه. وليلى ديك نوار يا وليداتها طاليان راهم كل صباح يصبحوا يعيطوا شاركين الخاط، حنت المحنة ومرضيين. الشجرة مسقيه من عند الوالدين، امهم مرضية من عند امها وباها، هزتهم تماتوا الله يرحمهم. ايوا مني شافوني جيت عند امهم بغا يطيروا بالفرحه مساكن ويسولوا ويعيطوا. الام راه كساتني من طقطقة السلام عليك الصباح كما قلت لكم باش ما تمنيتو. والله يحفظكم والله يشافي ليها تا هي مول الدار ويخليه ليها ويشافي موينتهم ويخلي ليهم باهم وامهم. هادشي باش اللي كاين. ونادية الله ينجح ليها وليدها، نوار الله يعاونها مع وليداتها، عادل كذلك مع وليداته، زهير الله يرحمه ويرحم المسلمين فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن. البنيات الوليدات، انا غاده دابا لداري. ايوا انا بغيت نشارك معاكم البنيات والوليدات غير هاد الضيافة اللي جيت عند صاحبتي واختي وجارتي، ولكن كتبقى بحال اختي وما ولدتهاش ليا امي. الحمد لله هازه همي، تتبغيني تقادني، تبغيني نلبس، نبغيني زعما ما نكذبش عليك، وكتبغي ليا الخير. ايوا هي تاهي مرضية ومسقيه من الوالدين، وتا حنا كذلك. راه المرضي من الوالدين والخاسر من الوالدين.